وصيتوا لي عليها. هذا ب4.5. ها وتوصيل ثاني من عندنا. هاي زيد روح جيب لي من جبد لي من جيب اللي فيها نقطة. اللي نقطة فيه حمراء. هات هذاك، هات هذاك، هات هذاك. شوفوا لي هناك. شوف ربي 4.5. هذا 4.5. زوالي عيد ب4.5. ومازال شهر، دير حسابك وياكل من عندنا شهر كامل وياكل من عندنا. تدي ما تحبش تدي، تديش ادعي لي بالرحمة الوالد برك، وادعي ربي يصلح لي جمال ان شاء الله، ويقعد كل عام وداع ان شاء الله يتزوج. هذا ربي يبارك. شوف ربي يبارك. شوف الفيل اخويا، شوف الفيل، شوف الفيل. كل صور كاع. ايوا هذا ديرو في دارك ديكور هذا. ولدي انا لوزن هذا ب4.5. شوفوا هنا 4.5، هاك تشوفوا فين. 4.5، 4.5. عندك هذا، هذاك ب4، هذا 4. بين ب4 كاين تاع 4.5 بين. نروحوا لمنيح، هاكم شفتوا خاوتي، يعني كي تجي فرحك ما هاك ما زيدناكم زوج، زيد يطلع لنا من يعني الفيديو هذاك 6.5. 68، هذا 6.5 برك، 6.5، 6.5. يعني 6.5 برك. قالت لك خليه يعيد السيدي. انا حياتي انا نخدموا انا جماعة على جد الجنة، مانيش نخدموا على جد الدنيا هذه، يا الدنيا هذيك الشمال. والله غنخدم على جد الجنة ان شاء الله، ليه يتلاقى مع بوي والواحد. والله ماني عاود واش دير بالصور ديالهم، يا الصور تخيل في الزوج طبيعك باي. لا عاود دير بالصور، والله عاود تزوج يا حبيبي، تزوج يا والله خلصنا. شوف هاي المقران 65، 65 المقران 65، وكاين 6، وكاين الباقي اللي من هنا هاي والراي هذيك نزيد ندير لكم عليها فيديو، بس فيديو طويل ياسر من 6 ل 7. هذا هنا من 6 ل 7. شوف ربي يبارك. شوف 65 هذا، 65. صور معاه اخويا. هذا 65. شوف ربي 65، 65، 65. اضرب يا وليدي، مازال السلعة خذوا تعمر من هنا، والسلعه اللي من هنا نفرشوا فيها. هذه هذاك اللي حوز على النعجه 3 ملايين نعيط، 3 ملايين نعيط من هنا. نعجة، نعجة العلوشه نعجة، ومازال تفاقه غدوه غير غدوه ويقعد ياكل عندنا شهر. ربي ان شاء الله نحكوا لكم ال1000، ربي ان شاء الله 1000 خروف ربي يا 3 5. احنا من 3 ل 5 انا رايح لكم، انا رايح لكم يا شاطر في جمال. لازم شينك صاحبي تحدايلي يا سيدي. يا والله شوفوا عندك يسمونا يا جماعة المواله، المواله ما تقتلوناش. هذاك من 9 ها وراه. وخليك على هذا منا هنا ب3 واطلع، ب3 واطلع 5 ملايين. هاي نعجب 5 ملايين. شوفوا جي وشوف تشري تشري تشري، عندك ناس عنابه ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ب3.5 اطلق اطلق برك ب33. روح والله لا تستاهلي، روح بعيد. هاي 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 هذا تكسيب. هاي يا خاوتي هاكم تشوفوا يا خويا، ادعوا لنا ربي يبارك لنا برك، وان شاء الله تلقوا 1000 خروف تاع البارك. هذا فريك شت ما لاصال تدخل على الباب اللي من ادي زوج ولا ثلاثة نزيدك مع هذا. هذا هاي يا ربي يسهلكم خوتي. السلام عليكم. الفيديو راه طويل ياسر.